السلام عليكم، كيف بقيتوا؟ لاباس عليكم؟ هانيه الاحوال طيبه. نبغيكم دائما في احسن الاحوال، ونهار جديد وفيديو جديد ان شاء الله بحول الله. الله يدخل علينا هذا العيد بالصحة والسلامه. وبغينا نشاركوا معكم حليوات. المهم كل نهار كنديروا شي شويه، بغيت نشاركها معكم. انا دابا غنشارك معكم حليوه ديال ريشبوند. صراحة الله كتجي واعره، انا هي اللي كتعجبني. عندك هي وهذيك ديال التمر هما اللي كيعجبوني، ما ديك الفقاصه لا. يعني كلشي مزيان، كلشي مزيان، ولكن الحاجة التقليدية هي اللي انا هنا غادي ندير هنا 5 ديال البيضات كبار. انا كدرت 6 ولكن هادشي اللي تصاب عندي. هنا 5 ديال البيضات، هنا سنيده، 2 ديال الخمارات. انا هنا عندي القشور ديال الحامض، انا كنحتفظ فيه في الفريغو، كنديرو ها هو. انا ديما عندي، ديما كيولي بحالي معسل. ها اش كتجي فيها ديك النكهة زوينة ديال الحامض، كتعجبني انا فيه الحامض صراحة الله. ونشاركوا معكم حليوه مع ما غنديرش السكر بزاف باش ما لحقاش غنديرو فيه ال confiture. كعرف كتفند في ال confiture، ما غنعمرش الكيسان بزاف. ما بقاش عندنا الجهد للحلاوه. هانتوما انا درت غير قولي نص كاس، كاس ونص، حتى الاخر ما عامرش بزاف. سيدنا رمضان هو غادي يخرج. انا الكاميرا راه بعيدة عليا، سمحولي، ما كاينش هنا ميمون اللي غادي يصورني، راه فطر هو وصاحبو في الخدمة. كنجيب البيضة باش ما فيا شي ما نطلم فيا، ما نغسل في المواعن، راه المواعن طلعوا لي هنا قسما بالله، لا طلعوا لي لا فوق راسي وجلسوا، باش ما نجيب شي حاجة ولا نجيب 2 الكيسان عبر غير بواحد. الصيك كاين لا 2 ولا 3. بسم الله، نبداو على بركة الله. انا غندير كلشي في خطره، حنا كنختصروا الطريق. تماره ما عندنا ما نديرو بيها. انا غير بوحدي في هذا البيت كنهضر كالحمقى، والله ما عاد بوحدي انا والتليفون. حقاش خصنا نقطروه، اخنوش غلا علينا زيت الله وما نقطروه نمسحوه. ها حقاش الا بقات غير قطرة راه غتبقى فينا، راه درهم الا بقى غير كسملي. اي والله يعفو علينا. زيد الطحين حدايا. الكوك ها هو، انا شريت نص كيلو ديال الكوك. بسم الله بسم الله، توكلنا عليك ربي. وانا كندير هاد الحليوه كفتيه صراحة، ماشي غير على دابا، خلينا ما ماشي كنضحكوا. انا تاع الوالد مسكين كتعجبو الحاجة اللي فتية. ايوا الا خطيهم علينا الوالدين، مسكين كفيف الركنه ما كيشوف ما والو، هكاك هلا خطيه علينا. انا مسكين دابا تماره، وراكم عارفين رمضان هذا، والله ملي طلعت عنده شي سيمانه في رمضان الاولى تما مسكين ما طلعت. كنجي معطلة من الخدمة، والخدمة كل نهار كنجلس يلاه يومين عاوتاني هاد التصبين، ها كتجلس كترتاح. انا باش ما يجينيش الفيديو طويل خليني تنكمل الخليط ديالي. خليكم معايا ما تمشيو فين، راني غير بوحدي ونسوني. يلا حنا رجعنا، راه وجهي ما كيبانش. هان الله يا ربي الله، ايوا اللي بوحدو هذا حالو، مشى ميمون وخلاني. عندك غنكون ما كيفرقش المغرب مع صاحبو، هذيك هي المشكلة، هذيك هي مالونوها. انا عرفتي ديك شحال غندير له، شنقول لكم، غنشرملو غنديرو كي هذيك اللي قالت لها هذيك كثار من اللي هذيك كثار من اللي فاتو دارتو في البريمه وقفلاتو، هكاك غادي ندير له، غنشرملو غنديروه في الفران. الا ما درتك شي عرض وانا وليدي في الفران وشويتك وكليتك، راه ريافه ما ولدوشي العيالات. كي قالت هذيك ها هي راه ولدوني القروده. ايوا رضوان مسكين راه غنمشي يخدم، غا كنضحك معاكم، مشى للخدمة كيفطر هو وصاحبو، ولكن ما نعرف لا ثقة بالرجال. اح الرجال لا يخطيهم، عمارة ديال الدار، والمراة هي عمارة ديال الدار، ولكن يكون شي حاجة كيديرها احنا ما لاعبيش، حنا غنصدقوا شي حاجة اللي ما هياش. هانتوما انا سمحوا لي الكاميرا بعيدة، غنمشي هكا باغا كنضحكوا، خلينا نضحكوا. مرضوان اللي بغا يدير خليه يدير، دبر راسو الله يهديك، خليه. يلا انا غنبقى هكا غنستمر هكا باش بلا ما نطول عليكم الفيديو، غنمشي هكا حتى غنكمل. هذه ساهله دغيا بسيطة، انا رمت غير الحاجة اللي بسيطة. ساهل هادشي دغيا كتجي زويونه الصراحة الله. يلا خليكم معايا ما تمشيو فين، ترجع لكم. يلا ها انا رجعت عندكم حبايباتي، انا وليت عندكم. الا خطاكم عليا ولا الا خطيني عليكم بعدا، كي قالت هذيك بعدا والله يعطيني الصحة، واخا باقي ما وجدتوش. انا عاد ها نتوما باقي عاد واحد في الفران، لحقاش باش كنختصر باش خصني دغيا نكمل. انا كندير له هكا ال confiture ديالي مع كنشري انا غير داك ديال الحلوة كيكون جاري، ندير له غير هك باش كيهز لي الكوك. وهذه الزهر، ما زهر انا مني كتبني كنديرو في السطيل ولا في شي عليبه ولا شي حاجة، كندير واحد الفرشة هكا ديال الحلوة وكنرش عليها غير شوية ديال الزهر. عرفتي كي كيجي فتي غزال. انا هذا باش كتعجبني بديك المنطقة ديال الزهر. هذا جاري لازم كياخذ ال confiture، ياخذ هذا ديال الحلوة حسن. انا ما سخنتو ما زدتو سكر ما والو، غير هكا. عندي واحد في الفران، انا كنت كنطيب هادو، غسلت الميعنات، نصبت الطويجن ديالي، نسيت ما شاركتوشي معاكم، راني شريتو ديال الحديد. عرفتي شحال تهرسوا لي هذوك ديال الطين، وليت شريت هذاك ديال الحديد. يلا انا غنستمر هكا هانتوما كيفاش جات. راه الكاميرا بعيدة عليا سمحولي، انا قلت لكم راني غير بوحدي، انا كالحمقى هنايا في هذا البيت. رانا وسيده ربي يلا بلا ما نطول عليكم الفيديو ملي كيكون طويل كيعيق صراحة الله، انا ندير غير قصير. وها نتوما الحليبه ديالي وجدت، هانتوما والفقاص راني درتو البارح، ما بقاش انا كنشارك معكم الفقاص كي قال هذاك، راني منكم تعلمت، نتوما موالين الخير. نتوما درت كيلو ديال الفقاص ودرت هذا ودرت له هذيك، راني درت لكم عليها فيديو، راه باقي ما لحتوش، درت فيديو هذيك ديال التمر. باقي دابا نصاوب له شوية ديال الغريبة، قالك واخصو غريبة ديال كاوكاو. وهي هذه الحليوه د ريشبوند، هي هذه مازال عاد ملي غنستفها في السطيل ديالها غادي نرش عليها شوية ديال الزهر كتولي فتية. والفقاس ديالي هو هذا. نتمنى من الفيديو يكون عجبكم ونكونوا خفافين على قلوبكم، وعيدكم مبارك سعيد كي قال هذاك مسبقا، الله يدخلوا علينا بالصحة والسلامة. وهذا باش كنفرحوا حتى حنايا غير في هاد الاعياد، والله يجعلهم كتاب خير ان شاء الله يا ربي. وما تنساوناش من اللايكات ديالكم ومن الكومونتيرات ديالكم الزوينين، الله يسهل عليكم. واخا ما كنقراهمش راني غير كنشوفهم، واخا ما قارياش راني غير كنشوفهم، كنفرح اللي كتكتب لي شي تعليق وانا ما قاريش، والله العظيم الا كنفرح بالله. وشكرا لكم بزاف البنات اللي معايا جداد واللي دخلوا عندي كي قال هذاك القناة ديالي، وبالقدام بالجداد كنشكركم بزاف بزاف، وداخل الوطن وخارج الوطن، وشكرا لكم بزاف. الى الفيديو القادم ان شاء الله.